المباراة الأصعب هي مباراة المنتخب الجزائري مع المنتخب الكونغولي. من أسخف الاختبارات اللي ممكن يخضع لها المنتخب الجزائري على مستوى بطولة كأس الأمم الأفريقية إن أنت تلعب فريق زي الكونغو الديمقراطية. ماشي غير واحد وربح ليكيب تاع كونغو الديمقراطية. سنعرض عليكم في هذا الفيديو ما قالته الصحافة والجماهير العربية حول مباراة الجزائر والكونغو الديمقراطية. وقبل ذلك لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. المباراة الأصعب هي مباراة المنتخب الجزائري مع المنتخب الكونغولي. واحد من أقوى خطوط الهجوم، واحد من أقوى وسط الملعب، واحد من أقوى الفرقة اللي بتلعب على تحولات المنتخب الكونغولي، ولكن عنده أخطاء في خط الدفاع وحراسة المرمى ممكن تكون في صالح المنتخب الجزائري. الجزائر عملت مباريات مختلفة جدا، آخرها المباراة بتشكيلة مختلفة، أظهر كواليتي ممتاز جدا، عنده تشكيلة أكثر من رائعة. نتمنى التوفيق للمنتخب الجزائري اللي عنده أطراف ملعب ممتازة، وسط ملعب رائع، وبالتالي تدي الأفضلية للمنتخب الجزائري. أتمنى التوفيق للكرة العربية والجزائر. تحياتي. أنا أعتقد إن ده واحدة من أسخف الاختبارات اللي ممكن يخضع لها المنتخب الجزائري على مستوى بطولة كأس الأمم الأفريقية، إن أنت تلعب فريق زي الكونغو الديمقراطية. ليه؟ لأن الفريق ده متلون كالحرباء، فريق يقدر ان هو يلعب اكتر من اسلوب، يقدر ان هو يقدم اكتر من شكل واكتر من ستايل جوه الملعب. عشان كده انا بحس ان نوعيه الماتشات دي بيبقى الخضوع فيها للقدرات الفرديه للعيبه اكتر ما بيبقى قائم على فكره ايه التكتيك اللي بيستخدمه المدير الفني. لان نوعيه الفرق دي انت لازم تديها بدري، لازم تديها على عينها بدري، لازم ان انت تريحها بدري. انا في اعتقادي ان الماتش ده دي ماتشات ستبرز فيها قيمة رياض محرز وسيلمع أكثر وأكثر نجم إبراهيم ماذا. طبعا الماتشات دي، بص، أنا في اعتقادي لو أنا هراهن على لعيب في الماتش ده رياض محرز. انت لو تقول لي مين تختاره في الجزائر يقدر ان هو يحسم الماتش للمنتخب الجزائري بين قصاد الكونغو الديمقراطيه، هقول لك رياض محرز هو الاسم الاول والابرز اللي يقدر ان هو يخلص الموضوع ده. تاني اكتر لاعب يقدر ان هو يعمل القصه دي هو ابراهيم ماذا. ليه؟ لان الماتشات دي هي بتبقى قايمه على الفرديات اكتر. ليه؟ انا هقول لك ليه. كونغو ديمقراطيه هتقدر ان هي ترجع لمناطقها، هتدافع، هتصعب اللعب على الفريق الخصم، هتضيق المساحات على فريق الجزائر اكتر واكتر، وده ما بيسيبش مساحه غير للعيبه اللي عندها القدرات الفرديه العاليه ان هي تقدر تخلص الحوارات. ابراهيم ماذا في المساحات الضيقه بيقدر ان هو يخلص بشكل كويس جدا. رياض محرز في كسر من الثانيه ممكن تلاقيه رقص وعدل الكره على شماله وسدد في المرمى وقدر ان هو يعمل خطوره للمنتخب الجزائري. الماتش ده على قد ما انا متوقع ان منتخب الجزائر هينتصر، على قد ما انا شايف ان هو ماتش صعب ودمه تقيل بالنسبه للمنتخب الجزائري. ماشي غير واحد وربح ليكيب تاع كونغو الديمقراطيه. هاد ليكيب اللي راك تشوف فيها خرجت نيجيريا وخرجت الكاميرون، ما خلتهمش ميم با يروحوا لا كوب دي موند. هادي ليكيب اللي راك تشوف فيها كاع اون جينيرال بونغوندا كاكوطا باكامبو بيمبا، هاد لي جوار كاع اللي راك تشوف فيهم المنتخب الكونغو الديمقراطيه تكذب له 3 جوار غادي تربطه، غادي ما يتنفسش وما يتنهدش وتربحه بكل بردة اعصاب. بس على ما حكمت هادو لي 3 جوار اللي غادي انا نوريهم لك ونحكي لك عليهم، غادي بكل صراحه ما نهضروش عاطفه، غادي يضربك بثلاثه فاسيلمون. بون غادي نبدوها من وسط الميدان. ايدو كايامبي الميليو دو تيرا تاع واتفورد، هذا كيبغي يحمي ليكيب تاعي يحميها، كيبغي يبردها يبردها، كيبغي يطلع لك الريتم يطلعها، كيبغي يهوده تكنيسيا يلعب كوم 6 كوم 8، بصح كونديسيون فيزيك غادي يلعب عبدلي ولا يلعب معاه مازا ويلعب بالناصر ويلا قدوا له فيزيكمون. هذا اللي نحطوا عليه العينين، هذا اللي نربطوه، اللي ما خلوش يتنهد. ايدو كايامبي جوار هذا فيزيكمون زعما عنده لاصانا ديارا وعنده ماكيليلي وعنده في الوسط كانتي. شانسيل بيمبا الغني عن التعريف، الكابيتان تاع الكونغو الديمقراطيه، كان في مارسي ودروك راس زميل ماندي في ليل. هذا اللي يقفل بلي بالاريتي اللي يحطوا عليه العينين، هذا اللي ماندي ولا بالسبعين يعنقه باسكو لي تري دونجورو في لي بالاريتي، سيرتو لي كونان وكاع نحطوا عليه العينين غايه، او ميم طو يبروفوكي بزاف بسلامته. سيرتو بونجع راه مقابله، بونجع توجور يلعب بيرتيربي منا يرياجي بزاف. اتونسيون بونجع، اتونسيون لاطاك تاعنا هذا ما ديروش عليه بالتهميش. شكون احنا؟ تعالى صاحبي انا اقول لك شكون انتوا احسن فريق على مستوى السكواد في البطوله من وجهه نظري. عندكم مدير فني قوي جدا ومتمرس، عندكم بدل المركز واحد الله اكبر ما شاء الله ما شاء الله. فريق الجزائر على مستوى السكواد حاجه زي اللوز.
بس انا عندي شويه حاجات انا متخوف منها. اولا منتخب الجزائر حتى الان لم يصطدم بخصم قوي في البطوله. منتخب الجزائر في ماتش غينيا الاستوائيه رفع سهم التوقعات قوي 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 عند جمهور الجزائر وعندنا احنا كمان وكل محبين المنتخب الجزائري، في فكره ان انا بلعبك بالاحتياطي بالمستوى الهائل والمستوى العالمي ده. حتى الان انت لعبت السودان كانت منقوصه بلاعب، بتلعبك 10 لاعبين في اغلب فترات المباراه. تاني ماتش بوركينا فاسو كانت مسيطره على اغلب فترات المباراه ولكن ربنا عداها على خير وكسبنا 1-0. تالت ماتش كان غينيا الاستوائيه، الفرقه منتهيه تماما وانت كده مستوى لاعيبتك اكبر من غينيا الاستوائيه بكتير. فحتى الان انت ما قابلتش فريق قوي ولا فريق يعتبر انه كلاس ايه. احنا بوركينا فاسو دي بنعاير بيها العميد لحد دلوقتي، انت متاهل كاس العالم على بوركينا فاسو. فاول حاجه الثقه المفرطه، تاني حاجه الحارس لوكا زيدان. انا حاسس كده يعني ان شاء الله يكون احساس غلط ان لوكا اوفر ريتد سيكا، يعني لوكا بابا قاعد في المدرجات ولوكا ومش عارف ايه والحكايه دي. لا لسه يعني في مبولحي، انا شفت مبولحي وشفت شوشي، لا في فرق ويعني ان شاء الله ما يبانش، يعني احنا نتمنى ان هو ما يبانش واطلع انا غلط. ثالث حاجة منتخب الكونغو الديمقراطية هو منتخب صف أول في أفريقيا، منتخب لسه مطلع نيجيريا والكاميرون من تصفيات كأس العالم، منتخب عنده مدرب صعب قوي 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 قوي، أغلب لاعيبته متمرسين وبيلعبوا في أوروبا، عندهم ثقافة الفوز. كونغو كينشاسا واخده كاس افريقيا قبل كده مرتين، فهم بينهم وبين شعبهم ونفسيا حاسين ان هم ابطال ويقدروا يعملوها تاني، فهو بيلعب على البطوله ما عندوش اي مشكله في ده. ففكره ان هي اسمها الكونغو وان احنا خرجنا منها في البطوله اللي فاتت وشايفين ان احنا ما ينفعش نخرج من الكونغو، لا الكونغو فرقه كبيره وليها اسم. الكونغو كمان كانت ماشيه مع السنغال في المجموعه راس براس وكانت بفرق الاهداف طلعت في المركز الثاني، خط دفاع كامل بيلعب في الدوري الانجليزي باستثناء واحد بس تقريبا اللي بيلعب في فرنسا، يعني مش ما بعدناش. فانت عندك فريق تقيل لازم تتوخى الحذر وتركز عشان ان شاء الله بكره نفرح كلنا. وبالنسبه بقى للمشاكل اللي ما بيننا وما بين الجزائريين، فالتيشيرت ده انا جايبه من جاري واخويا وحبيبي تحت في الدور السابع، ابو اسيا، تحيه ليك كبيره ابو اسيا. طلبت منه تيشيرت، الراجل جاب لي 2، ودي نبذه بسيطه عن كرم اخواتنا الجزائريين، وقال لي الثالث جاي الاسبوع الجاي بتاع البطوله الجديده، لو عايزه انا تحت امرك. 1 2 3 فيفا الارجيري. الجزائر الكونغو الديمقراطيه ما نخافش على الجزائر غتتاهل، غتكون ان شاء الله الكاليفيكاسيون من حقهم، ولكن الكونغو فريق خطير، خصك تلعب معاه الكره ديال لي زافريكان، خصك تلعب معاه الكره، خصك تحكم معاه الجلده، خصكم تقاتلوا باش انكم تاهلوا. عندكم واحد الخطر كبير اللي ما رد ليه البال حتى واحد، ولكن الكويريه غادي يقولوا لي متفقين معكم، ونخلي لكم هذا الشيء هذا حتى الاخر. الجزائر الكونغو ماتش غيكون شبعان كره، غيكون فيه التحامات، وايضا شكون اللي غيحسم هذه المقابله هذه هي المهارات الفرديه ديال اللاعبين ديال المنتخب الجزائري الا كانوا في الفورمه، عموري ومحرز وبولبينا، اللاعبين اللي كيلعبوا الكره النقيه الرقيقيه ممكن انه يحسموا لك هذه المقابله ببيت ولا بمراوغه ولا بضربه جزاء، ولكن خاص المنتخب الجزائري انه يكون مركز 100%. الدفاع ديال الجزائر واعر، خط وسط الميدان ديال المنتخب الجزائري واعر، الهجوم ديالو في الفورمه. نقول لكم الحاجه اللي كنخاف منها، لانكم طلعتوا وما تمارك عليكم حتى شي بيت، لانكم عندكم دفاع واعر ماشي عندكم حارس مرمى واعر، واللي عنده مع الكره غيقولها وغيكون رد ليها البال بزاف. زيدان الحارس ديال المنتخب الجزائري، ولد زيدان الاسطوره اللي جا كيتفرج في الجزائر وكلشي كيصفق ليه، من الشوفه ديالو والوقفه ديالو في لي بوا كيبان لي حارس ناقص. ما تماركاش عليه ثابت، جبد الكره في الماتشات الجوج اللي لعب الجزائر قدم اداء محترم، ولكن الحارس قصير، حارس كيبان لي في الوقفه ديالو حارس ما هواش باقي ما تختبرش، وكنظن ان اول اختبار اللي غيكون امام الكونغو. انا ما عجبنيش بعدا زيدان، والله ممكن انكم تتفقوا معايا ولا ما تتفقوش معايا، ولكن اللي فهم في كوره ولا شي حارس كبير اللي عنده الشوفه ديال انه يعرف كل حارس الواعر اللي ما واعرش غيقول لك ان زيدان حارس ناقص. نتمنوا خير ان شاء الله، وان شاء الله الكاليفيكاسيون تكون ان شاء الله من حق المنتخب الجزائري.